القصة 13، الذيل الذهبي. كان يا مكان في مملكة الإنكا ذئب بذيل ذهبي، وكان هنالك ديك يريد ذيلا ذهبيا مثل الذئب. ذات ليلة وفيما الذئب نائما، أمسك الديك ذيل الذئب وفر به. أين ذيلي؟ ليس هنا وليس هناك. ثم رأى الذئب الديك على هرم الشمس. لكن الذئب كان ذكيا، ولما كانت الشمس في ذروتها لم ير الديك أن الذئب يتسلل منه. استرد الذئب ذيله وترك الديك بلا ذيل. الذيل الذهبي بسمات.